شو هالحكي. فتح. كنت عارفة إني رح أهبلك، ما ضل حدا إلا وانهبل علي. تسببت بثلاث حوادث. أنت مين؟ حبيبي أنا منى، منى حبيبتك، وهاي ال new look تاعتي. عجبتك؟ طب عجبك النفخ؟ أي نفخ؟ نفخ السيليكون. الله يخرب بيتك على هالشفايف. حازم أنت كتير كلاسيكي، العالم بتغير كل دقيقة وكل لحظة. يعني هلأ التطور بس في نفخ الشفايف؟ على حساب ما أنت بتقعد تتفرج عليهم بالساعات وعاجبينك. طب شو رأيك تتوي الحواجب؟ عجبة. طب ما تقولي إنه لون شعري ما عجبك. شعرك بضحك. خلص حازم ما تضايقني. طب تعال قرب. لا هون أسلم. قرب شوف رموش عيوني، شو رأيك؟ هدول رموش؟ لك هاي مكنسة. يعني ما في إشي عجبك؟